السلام عليكم أصدقائي، معكم عماد العرفاوي. أنا حاليا أمام أشجار الصنوبر، نشاهدوا فيها شجرة معروفة. أصدقائي، أنا حاليا أصدقائي باش نقوم بقطف الحبيبات هذه. نشاهدوا الآن قمت بقطف هذه الحبيبات اللي تكون مفتوحة هكذا، مفتوحة. هذه فيها أصدقائي من الداخل حبيبات يتغذى عليها نقدموها الحسونة. هاي الحبيبات ساقطة، نشاهدها عفوا، كأنها حبات زقوقو. هذه يتغذى عليه الحسون، جيدة جدا أصدقائي، فيها منفعة غذائية وصحية ومناعية، والآن وقتها تعالج أو تساهم في زيادة مناعة وتنظيف الجهاز التنفسي للحسون وللطائر. نحاول أصدقائي نبتعدوا على قطف الحبات المغلقة، هذه ما زالت، إنما نبدأ بقطف اللي تكون مفتوحة. هذه تكون ملآنة أصدقائي، ملآنة بالحبوب. الحسون واحد نقدمه له كما هي، والحسون يقوم بقطف بإدخال منقاره داخل الشق أصدقائي ويتغذى عليها من الداخل. نشوفوا الحبوب الساقطة، نشوفوها أصدقائي. هذه مفيدة كما قلت، كوقاية من عديد الأمراض وكغذاء جد رائع. لازم أصدقائي تكون يعني الشق مفتوح حديثا، ولا خاطر في الشجرة نلقاو المفتوحة وفيها الحبوب من الداخل، وفي نوع آخر يعني مفتوح لكن قديم يعني، وكل الحبوب أصبحت ساقطة. نختار اللي فيها من الداخل الحبوب. كما قلت أشجار الصنوبر ملآنة به، قدموها على مدار السنة أصدقائي. تحيات عماد العرفاوي، وإن شاء الله نقدم لكم دروس قادمة أصدقائي. السلام عليكم.